السلام عليكم جميعا. شكرا لكم ونعتذر نيابة عن المنظمين للتأخير. كان عندنا رغبة إنه الندوة دي تبث مباشرة عبر الإنترنت عبر بعض الروالي، لكن حصلت إشكالات تقنية كده، فحنكتفي بإننا نسجلها وتتنشر عبر اليوتيوب. والزملاء اللي كانوا وعدونا بنشرها مباشرة قالوا حياخذوا مننا الكوبي اللي حنعمله من هنا وحينزلوها في وقت لاحق في الإنترنت. طيب، نشكركم مرة ثانية على الحضور. وهذه الندوة قام بتنظيمها لجنة الشباب السوداني للتغيير بهولندا والمنبر الديمقراطي بهولندا ولجنة دعم الثورة السودانية بهولندا، اللجنة اللي قامت بتنظيم آخر مظاهرة في الجمعة 6 يوليو. ونقدم بمجهودات الناس دي كلهم قدرنا ناخذ من وقت الأستاذ فتحي الضوء عشان يقدم لنا ندوة عن المآلات وسيناريوهات التغيير القادم في السودان. فبرحب بالأستاذ فتحي الضوء مرة ثانية وأقدم نبذة عنه للضيوف الموجودين. الاسم بالكامل فتحي الضوء محمد علي، لكن السائق والسائر في المنابر والكتب المختلفة اللي هو أصدرها هي فتحي الضوء. الأستاذ فتحي عمل بالصحافة الكويتية في أواخر السبعينات، واحد الذين عملوا إعلاميا على تعليق نظام الإنقاذ، والمتابعين لكتاباته بيتلمسوا الحاجة دي. وأحد الذين عملوا إعلاميا على تعليقات نظام الرئيس المخلوع جعفر النميري. غادر الكويت بعد الغزو العراقي واستقر في مصر في بداية التسعينات. تزامن ذلك مع بداية تأسيس التجمع الوطني الديمقراطي في الخارج. أصدر كتابه الأول بعنوان محنة النخبة السودانية في عام 1993. غادر بعدها إلى منطقة القرن الأفريقي واستقر في العاصمة الإريترية أسمرة، وقام بتغطية أحداث مهمة في المنطقة مثل التدخل الدولي في الصومال بعد انهيار الدولة، وكذلك الحرب الأثيوبية الإريترية والعمليات المسلحة للمعارضة في الجبهة الشرقية. أصدر كتابه الثاني المسمى بحوار البندقية، الأجندة الخفية في الحرب الأثيوبية الإريترية في العام 2000. وفي العام 2002 غادر المنطقة للولايات المتحدة حيث يقيم الآن. أصدر في العام 2006 كتابه الثالث عن تقييم تجربة التجمع الوطني الديمقراطي، وذلك بعنوان سقوط الأقنعة، سنوات الخيبة والأمل. كما أصدر في بداية هذا العام كتابا مسمى بالخندق، وآخر بعنوان نون والألم. يرأس الآن اتحاد الصحفيين السودانيين في الولايات المتحدة الأمريكية. وما أطيل عليكم أقدم الأستاذ فتحي الضوء، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير عليكم جميعا، والشكر الجزيل للشباب السوداني للتغيير في هولندا والمنبر الديمقراطي في هولندا ولجنة دعم الثورة السودانية. لهم الشكر الجزيل على هذه الدعوة الكريمة التي أتشرف بتلبيتها. والشكر للشعب السوداني العظيم الذي هيأ لنا هذا ولم يكن ممكنا. أركز أركز أركز، لا تجيب رخوة يا متلبد في الأدران. الحجر الأسود ما هو البروة، ما مكاوي الكعبة تجيها حين يتكرفس توب التقوى.
وما في خرق للجنة تودي، والمشروع الديني الخالص ما محتاج لدراسة جدوى. يا من قال الله من قلبه رد الخالق دائما أيوه. سيدات والسادة الكرام، هذا هو محمد حسن حميد الذي رحل عنا بالأمس. وفي واقع الأمر أن الذين رحلوا عنا في السنوات الكالحات كسر. رحل عنا عبد العزيز العميري قبل أن يكمل انشودة الحب والحياة. رحل عنا علي عبد الغيوم الذي قال: أي المشارق لم نغازل شمسها ونميط عن ذيف الغموض خمارها، أي المشانق لم نزلزل بالثبات وقارها، أي الأناشيد السماويات لم نشدد لأعراس الجديد بشاشة أوتارها. ورحل عنا مصطفى سيد أحمد مع الطيور اللي ما بتعرف ليها خرطة ولا في إيده جواز سفر. ورحل عنا الذين اختارتهم الأيدي الآسمة في بيوت الأشباح والجامعات والطرقات. رحلت عنا التاية أبو عاقبة، ورحل عنا محمد عبد السلام وعلي فضل وعبد المنعم سليمان وعلي الماحي السخي. رحل عنا شباب غض كانوا من البراءة بمكان: مجدي محمد أحمد وبطرس القس يسطس وأركانجلو داقاو، بتهمة أصبحت هوايتهم فيما بعد. رحل عنا محمد وردي الذي غنى: إنني أؤمن بالشعب حبيبي وأبي، وبأبناء بلاد الشرفاء الذين اقتحموا النار وكانوا بيد الشعب مشاعل، وبأبناء بلاد البسطاء الذين انتفضوا في ساحة المجد فزدنا عددا، وبأبناء بلاد الشهداء الذين احتقروا الموت وعاشوا أبدا، ولأبناء بلادي سأغني للمتاريس التي شيدها الشعب نضالا وصمودا، ولأكتوبر مصنوعا من الدم شهيدا فشهيدا، وله لما رفعناه أمام النار درعا ونشيدا، وله وهو يهز الأرض من أعماقها ذكرى وحيدة. رحل عنا شهداء السودان كما ترحل النوارس في غياهب البحر الأحمر. رحل عنا شهداء كجبار كما النسمة في هجير الشمال. رحل عنا شهداء الجبهة الشرقية دون أن نلقي عليهم نظرة الوداع الأخيرة، ونشيعهم كما يشيع الأبطال. رحلت عنا عوضية عجبنا جاءها الموت في عقر دارها، قتلوها ومشوا في جنازتها كما يمشي اللئام في جنائز الكرام. رحل عنا هل أقول 100,000 200,000 300,000، إنهم أعداد ضحايا النظام في دارفور. ما أرخص الإنسان في بلادي في ظل هذه العصبة الحاكمة.
حتى عددهم وهم أموات غير معروف. الرئيس الضرورة قال عنهم 10,000. هب أنهم 10,000. هل هذا يستدعي الرقص على أشيائهم كل ما ضربت له الدفوف واعتلى المنبر؟ لم يقم لهم مأتما ولا نصب لهم سرادقا ولا أقام لهم عرس شهيد. ما أرخص الإنسان في بلاده. في السنوات الكالحات رحل عنا في الجنوب الحبيب الذي انفصل عدد الحصى والرمل والتراب. أخيرا يا سادتي سيداتي وسادتي، رحلت عنا في العام الماضي سيدة من غمار أهل السودان، كانت أيضا ناشطة في العمل العام، قد يعرفها الكثيرون وقد لا يعرفها الكثيرون أيضا. كانت في تجمع نسب الديمقراطي، وكانت تصنع الحياة من أجل غد أفضل بسودان أجمل. كنت أتمنى أن تكون بيننا جسدا، أما روحها فهي التي تلهمني القدرة على الصمود والوقوف بينكم. رحلت عنا رضا الصديق، لهم جميعا الرحمة. إذ لا بد من الديمقراطية التي حلمت بها وحلمنا بها معا وتحلمون بها وإن طال السفر. السيدات السادة الكرام، دعونا في بداية هذه الندوة أن نعوم في المياه الهادئة. كل ما أقدمت على ندوة أسأل نفسي سؤالا أزليا: ما الذي يجعل كل منا يترك شأنا يغنيه من شؤون الدنيا ويأتي لمثل هذه الندوة أو أي منشط آخر تكون القضية السودانية فيه هي القضية المسارة؟ الإجابة البديهية أن هنالك موضوع يستحق الحضور، يستحق الاحتفال. لكن الإجابة الواقعية أن هنالك أزمة، هنالك أزمة في هذا الوطن هي التي حرضتنا على الحضور. وصحيح أن هذه الأزمة استمرت منذ ولادة الدولة السودانية وتفاقمت بعد الاستقلال، لكنها أصبحت أكثر وضوحا في العقدين الآخرين اللذين تسلطت فيهما الجبهة القومية الإسلامية أو جبهة الميثاق أو المؤتمر الوطني أو الإخوان المسلمين، سميهم ما شئت، فكلهم اسم لكيان واحد ولجوهر واحد. مهما تغيرت الجلابيب ومهما تغيرت الهويات، هذه الأزمة تجلت بمعناها الحقيقي، لأن هنالك قضايا حقيقية أصبحت الآن تتحكم في مصير هذا الوطن. وتفاقمت هذه الأزمة لدرجة أنه أصبح هذا الوطن يقف على مهب الريح بين أن يكون أو لا يكون. صحيح إنني أطرح هذه الفرضية بسهولة الماء التي أشربها أمامي، لكنها فرضية مؤلمة وموجعة عندما يتأملها المرء مع نفسه. وطن بهذا الشموخ الآن يقف على عتبات أن يكون أو لا يكون.
فالعصبة التي حكمت بعد أن انقضت على النظام الديمقراطي وأجهضت نظاما برلمانيا منتخبا أيا كان الرأي حوله أو أيا كان فجوره وتقواه، فهو نظام منتخب، فتآمروا عليه ومارسوا كل الأفعال البغيضة طيلة 23 عاما، كل الأفعال البغيضة، إلى أن وصلت البلاد الآن إلى درك سحيق من الانحطاط والتردي والفشل. ولذلك عندما نأتي لمثل هذه الندوة فنحن نجلس لنتداول في هذه القضية، تسمعوني وأسمعكم ونتفاكر معا لعلنا نصل إلى شيء يقنعنا ويقنع نفسنا ويقنع وطنيتنا التي بداخلنا. فمهما تباعدت المسافات ومهما حالت الموانع الجغرافية بيننا وبين هذا الوطن، إلا أنه يظل بالنسبة إلينا أقرب من حبل الوريد. لذلك نحن لا نتداول في هذه القاعة في هذه القضية بأضعف الإيمان، إنما نتداول بأقوى الإيمان. وفي يقيني أن علينا دورا كبيرا يجب أن نلعبه، والأدوار كثيرة، لكن في تقديري يمكن تلخيصها في نقطتين أساسيتين. النقطة الأولى، في هذه الظروف التي يمر بها الوطن وثورته، علينا أن نفكر في كيفية دعم هذه الثورة حتى تستمر. وطرق الدعم كثيرة، منها المعروف ومنها المخفي، ولكن كلنا يعلم كيف يمكن أن ندعم هذه الثورة. وجودنا هنا هو دعم من أشكال دعم هذه الثورة. وقفاتنا التي نسجلها الآن في كل العواصم هي دعم لهذه الثورة. الأحاديث، حتى الأحاديث الشخصية التلفونية مع الأسر ومع الأصدقاء ومع الأخوان والأخوات، هو دعم من أشكال دعم الثورة. الكتابة في المنابر، الدعم السياسي والدبلوماسي، الاتصال بالمنظمات، المنظمات المجتمع المدني، الاتصال بكل الجهات التي لها تأثير مباشر، الاتصال بالشارع في كل العواصم، كلها دعم من أشكال دعم الثورة. هنالك الكثير الذي يمكن أن نعمله. لا يمكن أن نظل نتفرج ونقف موقفا سلبيا، وهذه الثورة العظيمة تشكل الآن تاريخا ناصعا للشعب السوداني. لا بد أن يكون الهاجس اليومي الذي نعيشه وكيفية دعم هذه الثورة، يعني بأي من الطرق التي ترضي كل منا. المسألة الثانية التي أحصر فيها وجودنا، كيفية التفاعل الحقيقي مع قضايا الوطن، هي كيفية أن نخلق حوارا موضوعيا بيننا، حوارا بين القوى السياسية، حوارا بين القوى المدنية الديمقراطية، حوارا بين منظمات المجتمع المدني، حوارا يجنبنا كثير من الإشكاليات التي يمكن أن تخلق، والتعقيدات التي يمكن أن تنتج عن الأزمة التي يعيشها هذا الوطن. نحن في حاجة إلى إدارة حوار حقيقي بين القوى الوطنية والديمقراطية. هذه مسألة هامة، لأن هذا النظام اللئيم عمل على تشتيت وتيئيس الناس وبالتالي جعل هنالك تباعد حقيقي بين القوى الوطنية والديمقراطية. ومهمتنا الأساسية هي كيفية يعني خلق هذه اللحمة بين فئات المتعددة للمجتمع السوداني
الفئات السياسية، الفئات الاجتماعية، لخلق هذا الحوار الموضوعي حتى نتفادى ما أسميه بالساعة 25. الساعة 25 هي التي حدثت بالضبط في أكتوبر 64 وحدثت بالضبط في أبريل 85، أن يتحرك الناس عندما يصعب التحرك، وبالتالي يأتي التغيير تغييرا خطيرا. فعليه لا بد أن نتجاوز ونتفادى هذه المحنة التي يمكن أن تفشل أي جهود تراكمت خلال السنوات الماضية. ومسألة الحوار هي حقيقة تؤرقني على المستوى الشخصي. مسألة الحوار بين القوى الوطنية والديمقراطية، أقول تواضعا حتى الذين يتابعون ما أكتب أنها ظلت هدفا مركزيا بالنسبة لي في كتاباتي، لأنني يعني أؤمن إيمانا كاملا بأن الحوار هو أس العملية الديمقراطية. نحن عندما ننادي الآن بالديمقراطية وكيفية أن تعود الديمقراطية، هذه الديمقراطية ترتكز بشكل أساسي الحوار فيها شكلا أساسيا وأساسا موضوعيا. والحوار حقيقة يعني إذا اعترفنا بشيء من النقد الذاتي إلى حد ما يعني نتيجة يعني ثقافة الدكتاتوريات المتراكمة أدت إلى تغييب لغة الحوار، حتى الحوار الذي يبدأ بالشارع العام ويستمر في المدرسة والبيت وأخيرا في المنابر السياسية هو إلى حد ما مفقود نتيجة أكثر من ما يقارب 3/4 أو أكثر من 3/4 سنوات السودان ما بعد الاستقلال ذهبت إلى الأنظمة الدكتاتورية. حوالي 46 سنة 47 سنة من جملة 56 سنة. الديمقراطية التي نحلم بها وننادي بها 3 فترات ديمقراطية لم تكمل أي منها دورة برلمانية كاملة. 3 سنوات 9 سنوات أو أقل من 9 سنوات بجانب 2 لفترتين متواليتين. هذه كل ما نعم به الشعب السوداني منذ الاستقلال. وعليه أقول أن الحوار يعني هو نقطة أساسية، ولكن الحوار لا بد له من ركائز أساسية. الحوار يتطلب كيفية احترام الرأي الآخر. نحن نعادي هذا النظام لأنه لم يحترم الرأي الآخر. الحوار يتطلب عدم الجنوح للاستفزاز والازدراء والتعالي والغطرسة، وهذه بالضبط هي الصفات التي تنعم بها هذه العصبة الحاكمة. والحوار يتطلب كيفية الابتعاد عن التجريم المسبق وعن الإقصاء. والحوار يتطلب الإيمان بالحوار نفسه كأحد ركائز الحضارة الإنسانية. هذه الصفات هي بعيدة كل البعد عن الفئة الحاكمة، فلذلك نحن نعارضهم. المسألة الثانية التي يعني كثيرا ما أركز عليها وهي تعتبر أيضا من ركائز العملية الديمقراطية القادمة هي مسألة التوثيق. نحن وفقا لملابسات كثيرة لظروف كثيرة الشخصية السودانية عموما تجنح نحو حديث الشفاعة ونميل من التوثيق، لكن التوثيق أصبح شيئا ضروريا ومهما. وهذه الذاكرة الغربالية إنجاز التعبير هي التي استغلتها الأنظمة الدكتاتورية. الأنظمة الدكتاتورية استغلت هذه فأصبحت تمرر مشاريع المعروفة نتيجة عدم جنوحنا أو عدم ممارستنا لتوثيق حقيقي. يعني على سبيل المثال التجربة التي كانت
في الجبهة الشرقية تجربة كبيرة وتجربة عظيمة ولها ملابسات وتعقيدات دولية وإقليمية وسودانية كثيرة جدا. والتجربة دي قامت وأخذت صيتها وملأت الدنيا والآفاق وانطفت بنفس الزخم اللي قامت به كأن شيئا لم يكن. ومع ذلك لم يسهر، لا أقول يعني من باب التباهي، لكن لم يسهر في كل هذه التجربة سوى كتاب واحد هو سقوط الأبناء. لا يمكن أن تكون تجربة بهذا الزخم الآن في صدور يعني شاغليها في ذلك الوقت ولا يصدر عنها أي شيء توثيقي، مع العلم بأنها تجربة تهم كل سوداني، ويجب على كل سوداني أن يحاسب الذين كانوا قائمين عليها محاسبة دقيقة، لأن هذه التجربة بذلت فيها أرواح ودماء وأموال وعلاقات متقاطعة إقليمية ودولية كله باسم السودان. فلذلك من حق كل سوداني أن يسأل أين اختفت هذه التجربة وذابت كما تذوب ألواح الثلج. لذلك التوثيق ضروري. إذا لم نوثق الآن لمآسي وكوارث وآلام 23 سنة الماضية ستمر من تحت أيدينا وأرجلنا وراسنا وفوقنا تجارب فاشلة تعمل هذه العصبة الحاكمة على تمريرها استغلالا لهذا الضعف وهذه الذاكرة الغربالية كما ذكرت. النقطة الثالثة أيضا هاجسي هي دور النخبة السودانية في ما يدور في هذا الوطن ومسؤوليتها في الفشل الذي حاق بهذه الدولة. الجبهة الإسلامية جاءت نتيجة فشل، وبالتالي نحن لا نحاكم الجبهة الإسلامية وحدها ولكن نحاكم الفشل الذي أتى بالجبهة الإسلامية. معروف جدا أنه كثير من هذه النخب السياسية لعبت دورا سلبيا في المراحل التاريخية الماضية في السودان، وأصبحت ترمي بعجزها على البلاد وأهلها كأننا حقل تجارب دون حسيب أو رقيب. والآن ترى كثير من النخب السياسية يتقافزون بين التيارات السياسية كأنما في رحلة يعني للترفيه، يتقافزون من أقصى اليمين لأقصى اليسار، من أقصى اليسار لأقصى اليمين، من الحكومة للمعارضة، من المعارضة للحكومة، بصورة تستفز الأخلاق، لأنه أصبحت تمارس بلا حياء بلا حياء. فلذلك تسليط الضوء على دور النخبة ودورها في صناعة الدكتاتورية والأنظمة الشمولية مسألة عامة في تقديري حتى يكون الحساب حسابا شاملا. نتيجة لهذه المسلمات الثلاثة أقول نحن في واقع الأمر لا أقول لا نطرح، ولكن لا نطرحها بالصورة الجادة التي تقود إلى نتائج منطقية. نحن لا نطرح الأسئلة التي تعج بها الساحة السودانية، الأسئلة التي أصبحت واضحة وضوح الشمس وتحدد مصير هذه الأمة. يجب أن نسمي الأشياء المسميات الصحيحة في مواجهة جريئة تبدأ مع الذات أولا ثم مع الآخرين وصولا إلى تشخيص لهذه الأزمة وإيجاد الحلول المنطقية لها.
من هذا المنطلق نحن نقول: من الذي يتحمل وصولنا إلى هذا الدرك السحيق من الفشل والتردي والانحطاط؟ من الذي صنع الديكتاتوريات؟ من الذي عجز عن مواجهتها؟ من الذي تستر بالتاريخ اللئيم؟ من الذي لاز بكهف الفردانية والذاتية وأصبح الوطن بالنسبة لهم مجرد بقر حلوب؟ من الذي استمرأ سلب حقوقه ولم يقدم له ما يقابلها من واجباته؟ من الذي انتهك حرمات الوطنية بجعل الولاء للنظام الحاكم هو ولاء للوطن؟ هل هم أفراد؟ هل هم جماعات؟ هل هم أحزاب؟ هل هم تنظيمات غير مرئية، تنظيمات ماسونية؟ ومن الذي جعل أمة كالأمة السودانية بهذا الثراء والتاريخ العظيم يختزل دورها الآن في صناعة المواطن وتصديره للخارج؟ نحن ظللنا في العقود الأخيرة، الحكومات ظلت في العقود الأخيرة مهمتها الأساسية كيفية تصدير، أقول تصدير، كلمة تصدير هي أليق بالبضائع، لكن أقول تصدير المواطن إلى خارج السودان. أنظمة تستمر تشتيت مواطنيها وتلاحقهم في مهاجرهم بالجبايات وبالضرائب وبالزكوات وبالتخوين وكل المصطلحات السالبة في حقوقهم الوطنية. فمن الذي جعل دولة بهذا الثروات الطبيعية، دولة كان يطلق عليها سلة غذاء العالم، الآن هذه الدولة تستورد التوم من إيران، وتستورد الطماطم من يوغندا الفقيرة، والطماطم من أثيوبيا الأفقر، والسكر من الجزائر، بلد فيها 5 مصانع سكر، أكبر بيقال بأنه الأكبر في العالم الأول أو الثاني، ومع ذلك يظل السكر لغز. تجد السكر نفسه في دول الجوار أرخص من السكر في السودان، وال5 مصانع. والآن السكر لأنه سلعة استراتيجية بالنسبة للمواطن السوداني، والمواطن السوداني مواجه بشهر رمضان، فتضاعفت أسعار السكر نتيجة الفساد، مش نتيجة شح في الإنتاج أو قلة في الإنتاج، نتيجة الفساد. ظل هذا السكر لغز. هذه هي منطلقات رأيناها كمدخل لهذه الندوة، تمثل بالنسبة لي هاجسا شخصيا في كتاباتي أو في سلوكي، وأتمنى أن نشغل أيضا أنفسنا بها، لأنها في تقديري يعني تحتمل عليها التطورات القادمة في السودان بصورة أو بأخرى. وقد يكون لدى كثير منكم في هذه القاعة هواجس أكثر مما ذكرت، لكن القاسم المشترك يظل هو كيفية إدارة حوار حقيقي حتى تتكامل هذه القضايا. وعليه لا أتوقع أننا نتفاكر اليوم في هذه القاعة أننا نسير أحاديث تتبخر في الهواء ونمشي إلى منازلنا وننام نوما قريري العيون.
من المؤكد جدا أن هذه الصفة فارقت جفون الكثيرين، نتيجة لأن هذا الوطن يمر بالظروف التي نعلمها جميعا. فما يسمى بالعصف الذهني الذي نديره في هذه القاعة يقيني بأنها ستظل أسئلة متواصلة ومتشابكة وتتبعنا أينما حللنا في كيفية إيجاد السؤال المركزي الذي ذكرته: ما الذي يمكن أن نصنعه حيال هذه الأزمة؟ الدكتاتوريات التي تجسم على صدورنا ليست مسألة حكم تنقضي سؤاته بانقضاء النظام. كما ذكرت، حوالي 3/4 السنوات ما بعد الاستقلال هي ذهبت إلى الأنظمة الدكتاتورية، ولهذه الأنظمة الدكتاتورية ثقافة تتغلغل في نخاع المجتمع، ليست مسألة حكم ينقضي بانقضاء سنواته، لكن هنالك ثقافة تتركها هذه الأنظمة في الجسد السوداني وتجعل منه جسدا مريضا. فعلى سبيل المثال، ثقافة هذه الأنظمة الدكتاتورية جعلت من الحس الوطني السوداني حسا مركزيا إنجاز التعبير. بمعنى كانت الحرب التي تدور في جنوب البلاد منذ العام 55، وقليل جدا الذي كان يستشعر هذه الحرب، قليل. ولكن عندما جاء هذا النظام وحول طبيعة هذه الحرب من حرب ذات مظالم سياسية واقتصادية واجتماعية إلى حرب دينية، تلفت الكثيرون أن هنالك منزلق تمشي فيه البلاد. وعندما جاءت نعوش أكثر من 20,000 قتيل من الجنوب، وأصبحت بيوت العزاء وسرادق العزاء في السودان تنتشر، استشعر الحس الوطني أن هنالك أزمة، لأنها وصلت إلى عقد دارهم في الدولة المركزية في الوسط. حتى الذين قتلوا وحددوهم هم ب20,000 كان يمكن أن يكونوا قوما صالحين، لكن للأسف الشديد نتيجة غسيل الأدمغة تحولوا إلى أدوات لتنفيذ برنامج قبيح. فلذلك استشعرنا هذه الأزمة عندما جاءت هذه النعوش، وبعد ذلك أصبحت الأزمة تتناسل ملايين السودانيين مشردين منذ بداية الحرب في دارفور في بداية الألفية 2002 ديسمبر 2002 يناير 2003. فهذه الأزمة بدأت تتناسل. لدينا ملايين
النازحين في دول الجوار والنزوح الداخلي ملايين، وهنالك ملايين يعيشون في معسكرات الذل والهوان. لكن نتيجة ثقافة هذه الأنظمة الدكتاتورية جعلت استشعار المواطن بهذه الأزمة الوطنية استشعارا ضعيفا لا يرقى إلى مستوى الكارثة الإنسانية التي يعيشها الناس في في المعسكرات وفي دول الجوار. وثقافة الدكتاتوريات التي حجمت إحساسنا الوطني جعلتنا نرى بأم أعيننا المنظمات الطوعية الأجنبية وهي تطعم وتكسي وترعى بني جلدتنا. حتى الحاكمين أصابتهم هذه الكارثة مرتين. ينتقدون ويشتمون، حقيقة ليس ينتقدون، يشتمون هذه المنظمات باليمين ويقبضون منها بالشمال بلا حياء. والأزمات تتناسل وتتكاثر بنفس الصور في السودان. حرب الآن تدور في الأطراف، نسميها الأطراف لأنها بعيدة جغرافيا وتباعدت وجدانيا، في جنوب النيل الأزرق وفي جنوب كردفان، وبنفس الصور نفس المشاهد تتكرر أمام أعيننا: قصف بالطيارات، تشرد، مجاعة، كل الصور المأساوية التي تصاحب الحروب تتكرر أمامنا. فلذلك أقول أن الأنظمة الدكتاتورية عملت ما هو أكثر من التسلط المادي، وهو التسلط الوجداني على أفئدة الناس وقلوبهم ومشاعرهم ووطنيتهم، وبالتالي حجمت إحساسنا بالقضايا الحقيقية التي كان ينبغي أن يشغل أي منا أو أي سوداني منا نفسه بها. وأصبح طموح المواطن السوداني في الداخل على الأقل هو حياة الحد الأدنى. الحد الأدنى. هنالك أناس في هذا السودان التعيس يولدون من المهد إلى اللحد ويأتوا إلى هذه الدنيا عبورا، حتى ولو بلغوا أرذل العمر، يعيشون على الكفاف، على الحد الأدنى، دون مش يتذوقوا، دون أن يروا قطعة فاكهة بأعينهم، دون أن يروا قطعة يعني أي من ما نعتبره يعني يعتبر ترف بالنسبة لهم، ويعتبر من الضروريات بالنسبة لبني الإنسان. يعني هذا نتيجة ثقافة الأنظمة الدكتاتورية التي سلخت من أجسادنا أكثر من 45-46 سنة. إذا سألنا في هذا المحور، إذا سألنا أنفسنا من المسؤول بالدرجة الأساسية، صحيح إنه المسؤول هي الأنظمة الدكتاتورية والشمولية، لكن أيضا نحاسب أنفسنا لأننا بصورة أو بأخرى أيضا مسؤولين عن استمرار يعني هذه الأنظمة لسنوات في حياتنا. في محور آخر وفي عجالة أود أن أتعرض لملابسات
يعني هذا ظل يعني تساؤل مركزي كل ما يعني عقدنا ندوة في هذا الخصوص، يتساءل الناس عن طبيعة الكتاب الذي صدر مؤخرا تحت عنوان الخندق. فهي عجالة بتاعت 5 دقائق، ما أعرف إذا فعلا في رغبة يعني لطرح هذا الموضوع ولا نمشي للمحور اللي بعدين. كويس. الكتاب هو باسم الخندق، والخندق هو عبارة عن عملية أمنية لجهاز الأمن، هي عملية أمنية من ضمن العمليات بتاعته اللي هي خاصة بالمحكمة الجنائية، وبالتالي ادوها الاسم الكودي ده الاسم الخندق. وواضح جدا تسمية الخندق يعني شأنهم في كل تشبه بالهوية الإسلامية، هو واضح جدا إنه هو يعني تشبها بخندق يعني سلمان الفارسي في التاريخ الإسلامي. لكن طبعا يعني شتان ما بين خندق سلمان الفارسي وخندق صلاح بوش يعني. فالعموم الكتاب عبارة عن وثائق تحكي عن دولة الفساد والاستبداد. والحقيقة يعني دائما يعني ما أسأل نفسي يعني إنه الفساد والاستبداد الجاري ده هل هو فعلا في حاجة لكتب وفي حاجة لكتب من ناحية التوثيق الذي ذكرنا، لكنه أصبح يعني كالماء والهواء بالنسبة للفئة الحالية. ما أعتقد بأنه مهما أتيت من وثائق الكتاب ده أقدر أحصل الشهادة النطق بها الدكتور صادق عبد الله عبد الماجد. صادق عبد الله عبد الماجد يعني واحد من الناس النهض على يدهم المشروع الإسلاموي، وهو واحد من الناشطين فيه إلى الآن، وبالتالي يعني لا يمكن انه يطلقوا عليه اي تسميه يطلقوها على اي من خصومه. فصادق عبد الله عبد الماجد قال في حوار، انا بقرا لكم بالنص اللي قاله صادق عبد الله عبد الماجد، قال انا الحكومات دي عايشتها كلها من الاستغلال. طبعا هو الرجل قريب عمره 90 سنه هسه، واظنه رئيس الاخوان المسلمين مش كده؟ انا الحكومات دي عشتها كلها من الاستغلال، ما رايت حكومه غرقت في الفساد وعدم مواجهه الحقيقه والعدل لكل من يعتدي على المال العام والحق العام مثل ما يحدث الان. دي شهاده بتاع صادق عبد الله عبد الماجد. اما الاستبداد اللي التسميه الثانيه للكتاب، برضو لن أستطيع أن أصل ما نطق به ياسين عمر الإمام. ياسين عمر الإمام أيضا وأحد الذين نهض يعني أو قام على يدهم هذا المشروع. ليس ذلك فحسب، بل كما نعلم أو كما ذكرت في الكتاب نفسه أن ياسين عمر الإمام هو واحد من 7 أو كان لهم دكتور الترابي مهمة الانقلاب. الانقلاب بس مجلس الشورى بتاع الجبهة الإسلامية